لعيب في النادي وشايف الظروف الصعبة اللي موجودة، أنا برضه بقول إن الفترة اللي فاتت دي، إحنا السنة دي بالذات كانت فترة صعبة جدا علينا. ظروف صعبة جدا دلوقتي، في مستحقات، بنسمع مشاكل كتير عن اللعيبة ما بتقبضش، إن الناس العمال في النادي ما فيش برضه، ما فيش ليهم قبض، ما فيش مش عارف إيه، ما فيش حتى إمكانيات اللبس بتاع النادي الإسماعيلي، اللعيبة إن هي تلبس وكده. إحنا في ظروف صعبة السنة دي. أنا شايف مشاكل كتير في مجلس الإدارة، نسمعها كتير على القنوات، كل يوم بتحصل مشاكل وخلافات فأنا شايف إن الدنيا مش مستقرة الفترة دي في النادي الإسماعيلي، وإحنا مش عارفين، حتى إحنا لعيبة بنلعب مش عارفين مصيرنا إيه في النادي، مش عارفين مصير كويسنا إيه، مش عارفين مصيرنا هنعمل إيه الفترة الجاية ماشية إيه. مبقتش حاسس يعني انت بتلعب في النادي وبتلعب وانت مش حاسس بالامان وشغلك حاجات كتير، فاستحاله ان انت في الظروف دي هتقدر تأدي او ان انت تقدر تعمل حاجه كويسه. فاحنا انا شايف ان احنا يعني كلعيبه، كان انا كلعيب انا عن نفسي انا كان شايف ان انا لازم برضو اتكلم واقول اقول رايي بكل امانه، انا مش ضد ولا مجلس اداره ولا ضد. انا النادي الاسماعيلي انا اتربيت فيه من وانا صغير، وانا كنت اتمنى ان النادي الاسماعيلي يبقى كويس، سواء عبد الله موجود او مش موجود. اهم حاجه النادي الاسماعيلي الواحد يتمنى له الخير، ويتمنى عشان الواحد ربى فيه، والنادي الاسماعيلي اسم كبير، هو اللي عمل عبد الله السعيد وعمل كل اللعيبه اللي موجوده، واللعيبه اتمنى ان النادي الاسماعيلي ما حدش مش زي الفتره الاخيره دي، يعني شايفين ان الكلام عن النادي الاسماعيلي كتير، وان النادي الاسماعيلي الامور فيه مش مستقره.